السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. هذه القناة أنشئت لتعليم الأردية بالعربية، فإن أنت تريد أن تتعلم الأردية بالعربية فاشترك في القناة واضغط على الجرس ليصلك كل جديد، والرجاء منك مشاهدة المقطع إلى آخره، لأنني أذكر بعض المهمات أو المعلومات المفيدة حول الدرس أو حول الأردية، فألتمس منك مشاهدة المقطع إلى آخره. بسم الله الرحمن الرحيم. حوار بعد العيد بين صغيرين، يعني بين الأطفال، كيف يتحدثون بعد العيد ويسألون عن العيدية أو العيد أو كيف قضيت العيد، هكذا. هذا الحوار حول هذه المناسبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الأول: السلام عليكم. السلام عليكم هذه تحية. ثاني: وعليكم السلام. وعليكم السلام. الأول: عيد مبارك، يعني عيد مبارك. الثاني: عيد گزرنے کے بعد عيد مبارك. مضى العيد وأنت تقول الآن عيد مبارك، كيف ذلك؟ وگزرنا معناه المضي، وعيد گزرنے کے بعد يعني بعد مضي العيد. عيد مبارك، عيد مبارك، يعني أنت تقول عيد مبارك بعد مضي العيد. ما هذا؟ الأول: معذرت، عید کے دن ملاقات نہیں ہوئی تھی اس لیے. معذرت يعني عفوا أو معذرة. عید کے دن يعني يوم العيد. ملاقات نہیں ہوئی تھی يعني ما التقينا. أو المعنى اللغوي: ما ثبت اللقاء في يوم العيد، فلذا بمعنى اس لیے هكذا يأتي في آخر الجملة في الأردية بدون ذكر ما بعده، وما بعده محذوف، يعني اس لیے میں نے ابھی عید مبارک کہا. فلذا قلت لك الآن عید مبارک. ولكن هكذا يستخدم في الأردية فقط اس لیے بمعنى فلذا. ثاني: اور سناؤ. هذه الجملة ما أكثر استعمالها في الأردية، يعني عندما يلتقي أحد الآخر فيقول له السلام عليكم، کیا حال ہے، کیسے ہو، ٹھیک ہو، اور سناؤ. يعني أسمعني المزيد، يعني كيف الأحوال وماذا يمشي معك وماذا يدور حولك، هكذا. اور سناؤ يعني أسمعني المزيد الأكثر، اور للكثرة للمزيد. عيد کیسی گزری، يعني كيف مضى العيد. گزرنا يعني المضي كما ذكرت لك. وعيد عيد. وكيف بمعنى کیسی. الأول: بہت اچھی، يعني أحسن، ممتاز أو جيد. بہت للكثرة، واچھی معناه حسين، جميل، أحسن. الثاني: عيد کے دن کیا کیا. عيد کے دن يعني يوم العيد، وكيا فعل. الكيا الثاني معناه فعل يفعل، والأول معناه ماذا. فالأول من حروف الاستفهام والثاني فعل، فنقول عيد کے دن کیا کیا يعني ماذا فعلت يوم العيد أو في يوم العيد. الأول: سب رشتہ داروں سے ملنے گئے. سب رشتہ داروں سے ملنے گئے. سب يعني جميع، رشتہ دار يعني أقارب. رشتہ دار مفرد وجمعه رشتہ داروں، فجميع الأقارب. وملنا معناه الزيارة. گئے معناه الذهاب، فهم گئے، ہم هنا غير مذكور لكن موجود في الفعل، يعني ذهبنا لزيارة جميع الأقارب أو للقاء جميع الأقارب. سب رشتہ داروں سے ملنے گئے تھے تاکہ عیدی ملے. لأنال العيدية. ملنا، فهنا ملنا في معنى نال ينال أو وجد يجد أو حصل يحصل، في مثل هذه المعاني. تاکہ عیدی ملے، لأنال العيدية أو لأحصل على العيدية. هؤلاء الأطفال يذهبون لزيارة الأقارب لأخذ العيدية. الثاني: کتنی عیدی ملی. کتنی يعني کم، وعیدی عیدیہ. ملی يعني نلتها أو حصلت عليها أو وجدتها. کتنی عیدی ملی، کم عیدیة نلتها. الأول: 2500 يعني 2500 أو 2500 نفس المعنى. فوجدت أو نلت 2500 روبية أو 25 روبية. الثاني: اوہو. هذه الكلمة للتعجب. اتنی ساری عیدی کس نے دی.
فالطفل الأول يسأله يعني متعجبا كيف حصلت على هذه العيدية بهذه الكثرة؟ اتنی ساری عیدی کس نے دی یعنی من اعطاک اتنی ساری عیدی من اعطاک العیدیہ بهذا القدر بهذه الكثرة. الاول ابو نے 500 یعنی 500 والفعل فی الاخیر دیے. كما ذكرت لكم في المقاطع السابقة أو لعلي لم أذكركم الآن، الفعل يأتي في آخر الجملة في الأردية بخلاف العربية، فإما يأتي الفعل في البداية أو بعد الاسم. فدیے معناه أعطاني، ابو نے فاعل یعنی ابی، 500 یعنی 500 اور امی نے 200 و امی 200 اور باقی رشتہ داروں نے بھی تھوڑے تھوڑے دیے. وأعطانی باقی الاقارب قلیلا قلیلا، قلیلا قلیلا یعنی تھوڑے تھوڑے، ودیے یعنی اعطانی، باقی رشتہ دار فاعل یعنی باقی الاقارب. اعطانی ابی 500 و امی 200 وباقی الاقارب قلیلا قلیلا. ہاں میرے پیارے چاچو نے 1000 روپے دیے ہیں. ہاں للتنبیہ، و میرے پیارے چاچو یعنی عمی العزیز نے علامت الفاعل، و دیے ہے یعنی اعطانی، 1000 روپے یعنی الف روبیہ. میرے پیارے چاچو نے 1000 روپے دیے ہیں یعنی اعطانی عمی العزیز الف روبیہ. الثانی آدھے مجھے دے دے. اعطانی نصفا کانہ یمازحہ ویقول له اعطنی نصفا منها. تو میرا دوست ہے نا، تو یعنی انت، میرا دوست یعنی صدیقی. نا للتاکید، یاتی للتاکید فی الاثبات او فی النفی. فمثلا نقول تو میرا دوست ہے نا يعني كأنه يؤكد في الكلام. فيمكننا أن نقول في العربية ألست صديقي، ألست صديقي، كأنه يقول له أنا صديقك حقا، أنا صديقك الحميم فأعطني نصفا منها. فنا في آخر الجملة للتأكيد، لتأكيد في الإثبات وفي النفي. الأول ها يضحك فيقول اچھا امی نے کہا تھا جلدی گھر آنا. اچھا ہونا للعدول من الكلام الى كلام آخر كأنه يغير الكلام. فيقول اچھا امی نے کہا تھا يعني هو يطلب منه نصف العيدية، فيغير الكلام وينعطف إلى كلام آخر ويقول له اچھا امی نے کہا تھا. عفوا قالت أمي ارجع إلى البيت مبكرا فأذهب نلتقي غدا. اچھا امی نے کہا تھا جلدی گھر آنا، جلدی یعنی مبکرن، و گھر آنا یعنی ارجع إلى البيت، تو میں جا رہا ہوں. فأذهب فللتعلیل للسبب، فأذهب یعنی تو میں جا رہا ہوں، نلتقی غدن کل ملیں گے. ثانی اچھا بہانہ ہے. اچھا بہانہ ہے، اچھا معنی نعمہ و بہانہ معنی حیلہ. فیقول اچھا بہانہ ہے یعنی نعم الحیلہ. کأنک تخلص نفسك مني بهذه الحيلة. فممتاز ما شاء الله، ٹھیک ہے. حسنا کل ملیں گے، نلتقي غدا. فأوه كما ذكرت في العبارة، فأوه للتعجب، فكأنه يقول له متعجبا يعني كيف جمعت بهذا القدر بهذه الكثرة. وها للتنبيه، وها للتنبيه كما ذكرت في العبارة، فنبهه إلى ذلك بهذه الكلمة يعني ها. والثالث نا، ونا للتأكيد يعني تو میرا دوست ہے نا، أنت صديقي متأكدا. أرجو أنكم فهمتم جيدا، وإن أعجبكم المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إعجابكم القناة والاشتراك يحرصني إلى المزيد. شكرا لكم.